السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله. Hola, hola chicas, bienvenidas a mi canal درة درة 2 مرحبا بكم البنات في قناتي درة درة 19. اليوم ديسيديت ندير معكم واحد الخبز هكذا، خبز حلو. شغل نوع من البريوش. موش اسباني، هذا من امريكا الجنوبيه. الناس امريكا الجنوبيه يتكلموا الاسبانيه، وحبيت نشارك معكم هذا الخبز اللي البعض يسميوهم بوراتشيتوس. بوراتشو في اللغه الاسبانيه هي والعياذ بالله السكلان. لا سميوه بوراتشيتوس ما نقدرش نكذب عليكم، والله يسميوه باياسوس. كما حنا هو المهرجين، والله الباياسو اللي هو المهرج. وهذا فيه لي كولور وكاين انواع منه بزاف، راح نديرها ان شاء الله لكتب ربي في المستقبل. هذا يكون فيه صبغه، ما عادش مره على مره نخرج شويه من الصحي. نديروها معكم. واش نحتاجو لهذا البان؟ Hoy vamos a preparar un pan dulce que se llama borrachitos o payasos. Y para esa receta necesitamos los siguientes ingredientes. رايحين نحتاجو 6 تاع لي بول تاع، انا نسميهم لكم بعدا 6 medidas de harina. Aquí yo tengo 1 kilo. 6 medidas con esta taza. نحتاجو una taza de azúcar. راح نحتاجو كيلة تاع سكر، 6 فرينة وحدة سكر. 120 gramos de margarina، 120 غرام مارغرين. media cuchara grande de levadura de pan، نص مغرفة كبيرة خميرة الخبز. una cucharadita de sal، مغرفة صغيرة تاع ملح. باينية معطر فاني. et 3 huevos. هذا الشيء راح نحتاجوه دوكا في الاول، ومن بعد نشوفوا واش نحتاجو عاود ثاني. ايسو vamos a empezar. درت نص مغرفة خميرة تاع الخبز، مغرفة صغيرة ملح، وكيلة تاع سكر. media cuchara di levadura di pan، una cucharadita di sal y una taza de azúcar. رايحين نخلطوهم واحد دقيقة برك باش يندمجوا. vamos a mezclar durante un minuto o 3 segundos. excuse me, pardon. عفوا، نسيت نحتاجو 4 كاس تاع حليب، وممكن نحتاجو كثر خاطرش حنا نحوسو باش نتحصلوا على عجينه تكون الاستيك، وممكن نحتاجو كثر، وممكن نحتاجو غير 4 كاس. necesitamos un cuarto de vaso de leche y puede que más. agregamos los 3 huevos y mezclamos otra vez. نزيدو البيضه تاعنا ونخلطو. añadimos 120 gramos de manteca o margarina y mezclamos otra vez. نزيدو 120 غرام منطقة اللي هي زبدة ولا مارغرين، ونخلطو حتى تدخل في بعضها مليح. ahora añadimos un poquito de vainilla، نزيدو شوية تاع فاني y la leche tibia، يعني حليب دافي. إذا كان نحتاجو كثر حليب نزيدو الحليب. si necesitamos más leche añadimos más. Es esta textura de nuestra masa elástica. هذه هي لا تكستور تاع العجينه تاعنا، تكون هكذا الاستيك. انا زدت لها يعني درت اون جينيرال نص كاس حليب. en general he utilizado medio vaso de leche. y ahora repartimos la masa en 2 partes. una parte la añadimos colorante, cualquier colorante, y la otra la dejamos tal y cual en reposo durante una horita. غادي نزيدو هنايا الصبغه للنص، والنص الاخر نخليوه كيما راه ونخليوها تخمر لمده ساعه. دوك انا راح نخدم هذا ندخل مليح هذا الكولورانتي. باسو الخطوه الثانيه في الخبز الحلو تاعنا. para nuestro pan dulce necesitamos 120 gramos de margarina o mantequilla، margarina ولا زبدة. 100 gramos de azúcar glass، 100 غرام سكر غلاسي. y 120 gramos de harina، 120 غرام فرينة. باش تعرفوا واش راح نديروا بهذا
هاد العجينه راح نعجنوا بيديا حتى تحصلوا واحد العجينه هكذا. باش تعرفوا واش حنديروا تبعوا الفيديو. Seguid el vídeo para averiguar qué vamos a hacer con ello. عقب ساعة ملي حطينا العجينة تاعنا تخمر نكسلوها بالطريقة هذه. ديسبويس ديونا ورا دوك ندير شوية زبدة هكذا في يدي ونكسلها هكذا. Estiramos la masa así de un grosor medio centímetro بارتفاع بسمك نص سنتيمتر هكذا. y estiramos la masa con el colorante. غادي نكسو العجينه اللي فيها الصبغه. ديروا قبل ما نحطوا فوقها العجينه الاخرى ندهنوها بشويه زبده هكذا. نزيدو نديرو شويه زبده فوق الطبقه هذه الاخرى هكذا. ودوكا نبداو نوليو هكذا بالطريقه هذه. بسم الله. نديوهاش الصباغه في صباعي. الا كان سيتوه صلحكم عجبكم خليوها لي في لي كومونتير، وان شاء الله من تجي مناسبه واحده اخرى نعاود نديرلكم بطرق واحده اخرى ماشي من هذه. عجبكم الفيديو عجبكم المحتوى نتمنى يكون بارطاج للقناه. هذا الشيء يشجع باش نحط مواضيع واحده اخرى جديده، حوايج ما كانش كيما هذه حصري ما كانش في اليوتيوب. كيما راكم تشوفوا هكذا هاني خدمت بودان هكذا هذا كيما حبيت تقراو في هذا الموف هكذا لداخل، وهذه ندخلوها هكذا لداخل. نزيد ندير شويه زبده هكذا من فوق هكا نملسلو منها. دوكا واش ندير هذا اللي خدمته معاكم قبيل هو كلاصاج اسايس لا باستا. واش راح نديرو بها؟ راح نديروها هكذا نحكموها ونديرو هكذا ندهنو بها الخبز تاعنا. هو نوع من بريوش فقط باندولتي. تكملوا هكذا حتى تكملوا الخبزه تاعكم كامله. راح نزينها هكذا. تحبوا تخليوها كما راهي، تحبوا هكذا بالتينيدور اللي هو الفرشة الشوكه الفرشيطه كما نقولوا حنا هكذا. نوريكم عن قرب. تخليوها تخمر مره واحده اخرى حتى تتضاعف وديروها في كوشه سخونه. دوك نقولكم شحال درجه وحتى نشوفوها جاهزه. Lo metemos dentro del horno durante 45 minutos a 150 grados temperatura parte arriba abajo. غادي نديرو هيتيب على 150 درجه 45 دقيقه فوق والتحت. الخبز تاعنا راهو جد. تخليوها 10 دقائق وتقطعوه. ديسبويس ya tenemos nuestro pan dulce listo. Dejamos el pan después al reposo 10 minutos y cortamos en rodajas. نخليوها 10 دقائق ونقطعوها هكذا كما راكم تشوفوا. انا وقيله يدي زكي الله يبارك الحجم جا مضاعف الدوبل. دوك نقطعوه بالطريقه هذه وتشوفوه معايا ان شاء الله جاهز. ترشوه بشويه تاع سكر نفكتو ديال سكر عادي هكذا داك اللي يعطي هذيك اللمعه وحتى نشوفوه معنا نقطعو ان شاء الله ونوريه لكم. هذا هو الروز باياسوس تاعنا ولا روز بوراتشي توست تاعنا راهم واجدين. راهم يجيو طرخين من فوق سبونخوصوص من داخل ومن فوق يجيو مقرمشين من هذيك لاكابا اللي درناهم ومن داخل يجيو هكذا يجيو كالبونج. نعطيكم واحد الملاحظات هكذا مكثرولهمش الفرينه بزاف قد ما تتفاداو الفرينه قد ما يجيوكم خفاف. و نتمنى ان شاء الله تسيوهم يعجبوكم
وحتى نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اكيد نوصل طروقان دوك ستاليستو يجيو اسفنجيين من داخل، شوف كيف راهم، ومقرمشين من برا.